انا نظن في الاستاذ، انا ما نحبش ندير دراسة فنية مع هذا، كل انسان رياضي. يعني معظم اوقات المباراة كانت نادي بارادو كانوا احسن منا وما تحكموا، استحواذ في الكره كانت اكثر منا في النسبة المئويه، تضييع الفرص كانت ثاني اكثر منا، يعني بكل صراحة. ولكن ما نقولش احنا استعملنا الخبرة لان الفريق تاعنا ما عندوش خبره، ثم كنا موفقين يعني في الهجومات العكسيه، كنا موفقين وفزنا بالمباراة هذه. اليوم الحمد لله رانا في خامس مباراة بدون انهزام مع فريق متكون من 80% من لاعبين جدد، ولكن الاسود والابيض والنسر واسم وفاق سطيف هو اللي يجعل اللاعبين يتقمصوا شخصية تاع نادي ليقدر يقابل فرق الكبار ما بين قوسين. بعد فوزين مستقبل بدري، هل يمكن يتغير؟ والله اخر مباراة. والله يا عزيزي هو الكلام يرجع له. احنا نتمنى وسنسعى يعني بكل قوانا باش يعني يبقى على، لان الانجاز اللي داروا يعتبر مغامرة يعني في شخصية البدري الذي ربما لديه 4 كؤوس سوبر، عنده 28 لقب مختلطة، يعني تجيب له فريق من عدم. الفريق اسمه وفاق سطيف، كان في شهر اوت كان يدير la prospection في l'Entente de Sétif، دارت la prospection باش خرجت le groupe de l'exercice 2022 2023. مع هذا يعني راح تكون صدمة كبيرة لنا ذهاب البدري. نتمنى ان شاء الله يتراجعوا، نتمنى ان شاء الله السماء تنزل علينا، ما نقولكش شوية فضة برك لا ذهب تنزل علينا بعض. اضراب الرئيس وتهديد الادارة بالانسحاب، هل حرك الامور ربما من جانب الشركة او وعود من جانب الاموال؟ والله العظيم غير كان نهضر معاك راك تشوف كيف تبدلت انا بزاف. هذا c'est les problèmes، ما رقدش 4 تاع الصباح، 3 تخمم برك هكذا، بس كاين la dignité، كاين la personnalité تاع الانسان، يعني كيما يقولها واحد المحلل هكذا، وكل عندكم مصلحة على هذيك ما تبطلوش. والله غير انا حاب نبطل درك، الله غالب، تسمى les conditions نخلي l'équipe راح نتحمل كل لعبه كون يصراو فيها. ان ما نهضرش هضره خونا اللي قال كون نروح تروح، ما نسميوش الاشخاص، ولكن ربما يجي واحد في بلاصتي راح يزيد يطور الفريق اكثر، وربما يكون العكس، ولذا كان العكس راح نتحمل كل شيء. يعني نتمنى يكون يجي واحد اللي على الاقل اليوم رانا ب 18 نقطة ومباراة متاخرة، بعاد نوعا ما على في المرتبة الرابعة والخامسة، يعني على ما اظن. المرتبة هذه اللي كنت تكلمت عليها في شهر جويلية وتقول لي هل في شهر نوفمبر تكونوا في المرتبة هذه، نقول لك من دائرة المستحيلات، لان غياب كل شيء، يعني غياب المال، غياب لا ما نقولش الانضباط. الحمد لله. نعطيك واحد المعلومة بسيطة جدا، هذا اللاعبين ماهمش متقاضيين ولا مليم من الرواتب تاعهم، مع هذا c'est les seuls joueurs في الجزائر اللي مضاو القانون الداخلي واشرناه في الرابطة الوطنية. ما كانش على بالك، انا نعرف هذا القانون الداخلي، فت عليه في اتحاد العاصمة، فت عليه في وفاق سطيف، ما يقبلوش اللاعبين parce que les joueurs اللي يعودوا expérimentés يحبوا غير على les droits تاعهم، mais ما تقدرش تحاسبهم على les devoirs. هادو فاجئوني انا كي مضاو لي، يعني عندهم ثاني نيه، عندهم فريق اللي يعطيهم، هم لعبوا 10 ماتشات ولا ذاك، فيهم لاعبين اللي عندهم طلبات الان، يعني دار الاسم يقدر يطور طاقاته ويطور امكانياته. وانتم يعني مشكورين جميعا ان شاء الله، ويخلينا ربي ديما عاقلين، وان شاء الله نغلبوا المولوديه. اصحابك عليك سالي قلت لك نغلبوا المولوديه. الادارة بدات تفكر في مرحلة مع الشيخ؟ والله ما نفكروا، نكذب عليك. دوك نكذب عليك نقول لك رانا نفكروا هذاك ونوليو عبقريين ونولي نقول لك جينا المباراة هذه وعلى بالنا بلي هذه كاين الناس زيادة après الماتش après تلقى لنا قرارات تاع ناس. احنا ما راناش نفكروا احنا parce que لينا احنا يبقى عندنا. درك لا اصطدمنا بالامر الواقع، واش راح نديروا؟ راح لازم نجتهد ولازم نكملوا. كما يقولوا واحد الامير في السعودية يقول لك النصر السعودي يلعب بما حضر، تولي تلعب حتى ولكن الشيء الاكيد هو راح نحن نسعى. هو من الجانب المادي اصلا، شوف لك يعود المدرب ماهوش اناني وما يحوش على، احنا المدرب تاعنا خالص الى اخر مليم، اخر مليم راني نتكلم، رغم الازمة رغم اجتهدنا وخلصناه، هو والمساعدين تاعو كلهم خالصين. ولكن كيعود مدرب يشوف على المصلحة تاع الفريق والاسم تاعو، يحب يحافظ على اسمه والمصلحة تاع الفريق. ولا قال لك انا كون ما تخلصليش اللاعبين ويكون كاين استقرار مادي ونكون انا متهني في العمل ما نقدرش نبقى. قال لك انا ما نقدرش نغامر باسمي، وعنده اسم هو وقاعد عندنا وعنده اتصالات. فاهم؟ رسالة اخرى، الانصار كنت وجهت لهم رسالة قبل مباراة شلغوم. باش نقول لك الانصار كما يقول لك المصري ما بيدهم حيله، مناصر تاعنا ولا تاع مولوديه ولا تاع CRB ولا تاع JSK كانش كان احنا مناصرين تاع شبيبة قبائل، احنا ربما ما نقولش احسن، نحن ربما عندنا الفقر وعندنا السعاده، يعني نفوز بمباريات، يعني الشبيبة تراكمت عليها يعني الفقر وما كان السعاده، يعني كب يعني في النتائج الاخيره. اتمنى ان شاء الله يلتفتوا لينا. احنا انا ديما نتكلم على شبيبة قبائل وفاق سطيف، شبيبة قبائل c'est de la logique اللي راني نهضر بها، ماني نهضر بجهويه لا ماني نهضر بانتماء، c'est la logique. un club qui a 26 titres، une mosaïque، سما équipe تعاني، لعبت 2014 دولة Champions League، 2018 demi-finale Champions League، 2022 demi-finale Champions. انا حاضرين، ماناش بعاد بعاد. donc هاد l'équipe كنت تلقى parce que عندنا رقيه، احنا كي نديروا رقيه للفريق تاعنا ينطلق. انا نشوفوا لا مقارنه، انا نشوفوا فرق عندها ميزانية كبيرة وما تقدرش توصل للادوار المتقدمة لرابطه ابطال افريقيا. احنا عندنا زهر وعندنا توفيق والادعية تاعنا مقبولين في ال football، ان شاء الله يتقبلوا من الجهة الماديه. انتهلاو في رواحكم. صح الرئيس.